وبسم الله على بركه الله. غادي نحتاجوا لهاد الكيكه ديالنا ديال الشوكولا ديال اليوم ان شاء الله. غادي نحتاجوا الكاس ديال الحليب الدافي كما كتشوفوا معايا. غادي نحتاجوا الكاس الا ربع ديال الزيت. اللي ما كيقدرش على الزيت يدير غير نص كاس ماشي مشكل، هي اللي كتطلع لينا كيكه وكتجيبها واعره وزوينه. غادي نحتاجوا الكاس الا ربع ديال السكر، المهم السكر كيبقى على حسب الذوق. غادي نحتاجوا 2 معلقات كبار ديال الكاكاو المور كما كتشوفوا معايا، ولا 3 على حسب اللي بغيتو نتوما لا كولور ديال هذيك الكيكه ديالكم. الا بغيتوها تجي غامقه شويه كتزيدوا معلقه اخرى. وغادي نحتاجوا اليوغور ديال الشوكولات، هذه هي الطريقه المعتمده عندي انا، هذا هو السر ديال الكيكه ديالي. كنحماق عليه كيجي رائع رائع، والمذاق كتجي ديال هذه الكيكه رائعه. غادي نحتاجوا بيان سور الطحين ديالنا، دقيق ممتاز. 3 ديال الكيسان ولا 2 كيسان ونص على حسب النوعيه وعلى حسب المهم داك الليكيد واش كيشرب ولا لا، على حسب حتى الدقيق واش كيشرب ولا لا. راكم عارفين ما كاينش واحد الميزان مضبوط. المهم غادي تشوفوا نتوما الكيكه ديالكم ما خاصهاش تجي لا جاريه ولا قاصحه باش كتجي مفقعه وزوينه. وغادي نحتاجوا بيان سور الخميره ديالنا. انا كندير فيها 3 ساشيات ديال الخميره، وإلا بغيتو باش كتجي مفقعه وطالعه بزاف. سينو غادي تاخذوا الا عندكم غير هاد البودغ بحالي انا، غادي تحتاجوا 2 معلقات كبار ديال هاد الخميره الكيماويه. المهم هادشي اللي خديت. وبيان سور ما نساوش البيض ديالنا، غادي نحتاجوا 4 ديال البيضات بحراره المطبخ، ودرت لهم قبيصه ديال الملحه. دونك غادي نعاود لكم المقادير. كما قلت لكم كاس ديال الحليب دافي، كاس الا ربع ديال الزيت، كاس الا ربع ديال السكر، الدانيت ولا اليوغور ديال الشوكولات، يمكن لكم تبدلوه ديروا الشوكولات اللي ديروا زعما اليوغور اللي بغيتو. غادي نحتاجوا 2 ديال المعلقات كبار ديال الكاكاو المور، وغادي نحتاجوا 3 ديال الكيسان ديال الطحين. تقدر تاخذ ليا غير 2 الكيسان ونص على حسب. غادي نحتاجوا 2 معلقات كبار ديال الخميره ولا 3 ديال الساشيات ديال الخميره ديال الكاطو ديال الحلوه، وبيان سور 4 ديال البيضات وقبيصه ديال الملحه. وهانتوما معايا غادي نمشيو ان شاء الله غادي نخلطوا هاد المكونات كاملين، وغادي نشوفوا الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. كما كتشوفوا معايا غادي ناخذ دوك 4 البيضات وغادي نزيد ليهم السكر بيان سور هو الاول صافي، وغادي نزيد حتى الحليب ديالي كما كتشوفوا معايا صافي. غادي نسدها وغادي نحاول ما امكن نعطيها فيتاس باش تطلع مزيان صافي. غادي نخليها حتى غادي تطلع، ونبدا نزيد ديك الزيت ديالي بشويه بشويه ان شاء الله حتى تطلع مزيان. المهم هانتوما غادي نوريكم لا تيكستور ديالها، ها هي. دونك كما دائما كما الكيكات عاديا غادي نبدا نزيد الزيت بشويه بشويه، هي اللي كتعطينا تطلع علينا داك الكيكه ديالنا باش كتجي مهويه. دونك غادي نبدا نزيد الزيت هي الاولى، وعاد غادي نزيد بيان سور داك اليوغور ديالي كما قلت لكم. المهم غادي نزيدو بشويه بشويه، سمحوا لي على الصوت باش غادي تطلع. هانتوما غير واحد شويه ديال الزيت صافي. غادي نخليها كتطلع شويه، نزيد ليها في الفيتاس
وعاوتاني غادي نبدا نزيد بشويه بشويه الباقي ديال الزيت ديالي كما كتشوفوا معايا. المهم من بعد ما تخلط ليا الكل السوائل ديالي غادي نمشي وغادي ندير داك بيان سور هذا الكاكاو المر ديالي حتى هو غادي نديرو. سمحوا لي غادي ندور غير الماشينه وغادي نبدا ندير الكاكاو المر ديالي بشويه بشويه كما كتشوفوا معايا. ها هو فوالا صافي. مهم الكاكاو المر ديالي غربلته مزيان صافي. وغادي نزيد بيان سور اليوغور ديالي كيجي هاد اليوغور البنات واعر، كيعطيها واحد المذاق واعر، كتجي منسمه وكتجي غزاله. بغيتو ديروا ليها تزيدوا ليها حتى الشوكولات، كتذوبوا الشوكولات في بان ماغي وكتزيدوا حتى هو ماشي مشكل. انا الا ما كانش متوفر عندي اليوغور كندير ليها واحد المعلقه ولا جوج ديال النوتيلا، كتجي رائعه. المهم ها نتوما ندورها صافي. غادي نسدها هنايا غنبدا ليها لا فيتاس غير بشويه على ما تدخل فيها ديك المكونات كما كتشوفوا معايا. ها نتوما صافي. من بعد غادي نزيد ليها مزيان ندير ليها فيتاس صافي كما كتشوفوا معايا. ها نتوما ها القوام ديالها وغادي نبدا نزيد الطحين بشويه بشويه صافي حتى كتبدا تعقد ليا ونديرها في المول ديالي. صافي غادي ندير الكيكه ديالي من بعد ما خلطتها، من بعد ما درت الخميره ديالي صافي غادي نديرها في المول ديالي ونديرها في الفران على درجه حراره 180 درجه. الفران بيان سور غادي نسخنو واحد 2 ولا 3 دقائق من قبل. هذا هو السر اللي كيطلع الكيكه. غادي تسخنوه من بعد غادي ديروا الكيكه ديالكم طيب على التحت ومن بعد عاد طيب من الفوق. خديت المول ديالي كما كتشوفوا معايا دهنته بالزبده ودرت ليه الرشه ديال الطحين في الجنيبات. خديت البابي ديال الكويسون، بابي كويسون درتو على التحت ديال هاد المول ديالي المهم باش ما تلصقش وما غاديش تلصق ان شاء الله باذن الله. صافي كناخذ الكيكه ديالي كما كتشوفوا معايا القوام وغادي نطلعو مزيان للفوق هكا صافي. وغادي نهبطها غنبقى نهبط هكا بشويه بشويه كما كتشوفوا معايا صافي. المهم ما نخلي حتى شي حاجه تبقى وغادي ندخلها كما قلت لكم قبيلات. سخنت الفران ديالي دابا واحد 2 ولا 3 ديال الدقائق خليته كيسخن مزيان صافي. وغادي نهبط هاد الباقي ديال الكيكه ديالي وغادي نديرها في الفران على 180 درجه المده على حسب. المهم نتوما غادي تشوفوها راه كتبدا كتنشف وكتبدا كطيب ومن بعد كتديروا واحد الكوردون تشوفوها واش طابت ولا لا. نهبط هاد الشويه اللي بقى هنايا فوالا كما كتشوفوا. المهم غادي تشوفوا معايا صافي غادي نقاد الكيكه ديالي بيان سور ان شاء الله غادي تجي مفقعه وطالعه وزوينه كما قلت لكم. فاش غادي تجبدوها غادي تحشيو غير الكوردون وغتشوفوا واش طابت ولا لا. المهم ها نتوما غادي تشوفوا المراحل معايا وها نتوما هذه هي الكيكه ديالنا الاولى.
هذه الكيكه ديال الشوكولا ان شاء الله اللي غادي نميلونجيوها مع الكيكه الاخرى البيضه العاديه، وغادي تشوفوا غادي تعطي واحد الشكل رائع رائع وراقي. وكتحضر دغيا دغيا في ميم با المهم 10 ديال الدقائق 20 دقيقه غادي يحضروا لكم جوج ديال الكيكات بجوج اللي غادي نديروا بهم داك الشكل ديال الكيكه كروكي اللي غادي تشوفوا معايا ليكم. غادي ناخذ واحد العويد هكا صافي وغادي نحشيه، هانتوما غادي نحشيه هكا وغادي نخرجو، هانتوما ها هو طايبه ناديه يلاه السلامه. غادي نخرجوها من الفران. ها الكيكه ديال الشوكولا ديالي خرجتها من الفران كما كتشوفوا معايا صافي. غادي نخليها غادي تبرد وغادي نمشي باش نصايب الكيكه الاخرى اللي غير العاديه. من بعد غادي نوريكم المراحل ديال الكيكه كروكي، غتجي واعره وغادي تعجبكم. وهانتوما معايا. بالنسبه للكيكه العاديه السامبل اللي غادي نديرو اللي غادي نمجوها مع الكيكه ديال الشوكولا، غادي نحتاجو نفس المقادير كما قبيلات. غادي نحتاجو الكاس ديال الحليب دافي، كاس الا 4 ديال السكر، كاس الا 4 ديال الزيت كما كتشوفوا معايا. خديت هاد اليوغور اللي بالنكهه ديال شيري ديال لي سوريز نوار كما كتشوفوا معايا صافي. وغادي ناخذ 3 المعلقات كبار ديال خميره ولا 3 ديال الساشيات ديال الخميره عاديه ديال الحلوه ديال هذا. وغادي ناخذوا 3 ديال الكيسان بيان سور ديال الطحين و4 ديال البيضات مع قبصه ديال الملحه كما كتشوفوا معايا صافي. وغادي نخلط الكل كما الكيكه ديالي ديال الشوكولا، وغادي تشوفوا معايا الشكل النهائي ديال هذه الكيكه ديالنا. بالنسبه للكيكه كروكي ديالنا كما شفتوا من بعد ما وجدات ليا الكيكه بالشوكولا، غادي نحتاج واحد الطبسيل هو باش غادي نقطعها. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه. دونك غادي نحتاج لهاد الطبسيل بهذا القياس هذا، هانتوما بحال هكا بحال هذا الشكل هذا. خاصو يخلي لكم شويه واحد هكا 3 سنتيم ولا 4 سنتيم ما بين الطبسيل والخر ديال الكيكه. وغادي نحتاجوا لهاد بحال المول واحد القطعه هكا حتى هي باش غتجي في هذا الشكل. ولا اللي ما عندوش هذا المول هذا يدير غير كاس عادي عبار، يشد العبار بكاس عادي. دونك غادي نشدها غادي نقطعها كما كتشوفوا معايا. غادي نقطعها بالجناب هكا بالموس، غادي ندخلها وغادي نقطعها مزيان وغادي نقسمها على جوج. ومن بعد غادي ندير ليها هذا كما غادي تشوفوا في الشكل معايا. غادي ندير ليها هذا وغادي نقطع حتى هي في الجناب، وانتم معايا غادي تشوفوا الشكل كي غادي يجي.
بالنسبه للكريمه ديالنا اللي غادي نحتاجوها الكروكي كما كتشوفوا معايا، غادي نحتاجو لترو ديال كريمه الخفق كما كتشوفوا معايا. هذه تقريبا فيها 473 مليلتر كما كتشوفوا معايا. وغادي نحتاجو الكاس الا 4 ديال السكر. وغادي نحتاجو جبنه كريميه، خديت هذه ديال فيلادلفيا. غادي نحتاجو 4 ديال المعالق كبار ديال نوتيلا، هذه اللي غادي تعطينا لا كولور. بغيتو ديروا الشوكولات يمكن لكم ديروا الشوكولات، بغيتو تخليو غير نوتيلا. انا كتجانس مزيان مع هاد الجبنه الكريميه، كتجي رائعه جدا. المهم غادي نديروها، وهذه هي الكريمه ديالنا، هذه هي اللي غادي نصايبوا بها ديك الكيكه ديال الكروكي. المهم غادي نحل الجبنه ديالي كما كتشوفوا معايا هنايا، سدينها مزيان. دونك كما كتشوفوا معايا غنحلها وغادي نديرها نطحنها مع السكر بعدا حتى تطلع. ومن بعد غادي نزيد ليها الكريمه ديالي، الكريمه ديال الخفق بيان سور. نتوما نحيد ليها بعدا هاد فوالا صافي. غادي نزيد ليها السكر ديالي بيان سور فوالا. كتجي رائعه البنات، فريمون كتجي واعره، واحد المذاق رائع. المهم كما كتشوفوا معايا انا قطعت كما قطعت قبيلات الكيكه البيضاء والكيكه الشوكولا كما كتشوفوا ها هما بجوج حدايا. دونك غادي نحيد هاد الدويره هادي. غنبدا بالكيكه البيضاء كما كتشوفوا معايا هانتوما، وغادي نحط فيها هادي الدويره الكحله فوالا هانتوما هكا. هذه هي الطبقه الاولى ديالنا كما كتشوفوا معايا هانتوما، راه ساهله مهله ساهله مهله. هذه الطبقه الاولى غادي ندير ليها الكريم ديالي، ومن بعد غادي ندير الطبقه الثانيه فوالا. غادي نهز الكريمه ديالي كما شفتوا، ما غاديش نكثر منها صافي، وغادي نديرها هنايا هانتوما صافي. وغادي نيطاليها بيان سور فوالا، غنيطاليها على الكيكه ديالي هكا بجوجات فوالا. غادي نزيد ليها شويه. هاد الكريمه كتجي واعره واعره واعره، كتجي غزاله في المذاق، وماشي عامره بالزبده ولا شي حاجه، فيها غير الفرomاج والجبنه والكريمه ديال الخفق بيان سور صافي. المهم هنا ايطاليت ليا الطبقه الاولى الكريمه كما كتشوفوا هي صافي. وغادي ندير دابا درت التحتانيه بيضه، دابا غادي ندير موراها غادي ندير النواغ ديال الشوكولا كما كتشوفوا هانتوما. دونك تبقى بيضه كما كتشوفوا، وتبقى شوكولا، تبقى بيضه تبقى شوكولا، ونخلفوهم بيان سور هانتوما فوالا صافي. وغادي ندير الدويره ديالي هانتوما من اسهل ما يكون، ساهله. سمحوا لي على الفراتت عاد غادي نحيدهم. المهم هانتوما، ومن بعد غادي ندير بيان سور الكريمه ديالي كما كتشوفوا معايا ونيطاليها فوالا حتى نكمل الطبقات ديالي. نورمالمون درنا جوج، قسمناها على جوج، دونك غادي يجيو 4 ديال الطبقات كما كتشوفوا معايا نتوما. المهم هنا غادي نيطالي هذه مزيان كومسا صافي فوالا.
غنزيدها شويه هنايا في الجنيبات. فوالا هانتوما صافي. وغادي ندير الطبقه ديالي. دابا درنا الشوكولا، غادي ندير البيضه. فوالا ها هي الطبقه ديالي البيضه. بيان سور حاولوا غير بشويه لحقاش كتهرس. ها نتوما من بعد غادي ندير بيان سور الطبقه شوكولاتي هكا. فوالا صافي. وغادي ندير الطبقه بيان سور ديالي البيضه. ها نتوما كما كتشوفوا معايا صافي. وغادي ندير الكريمه ديالي. صافي من بعد ما ايطاليت الكريمه ديالي كامله في هذا، غادي نجي للجناب وغادي نايطالي ليهم هاد الكريمه البيضاء كما كتشوفوا لي. ما درت ليها لا شوكولا لا حتى شي حاجه. ها هي صافي. خديت هذا الجيب الحلواني كما كتشوفوا ولصقت ليه هذا الديكور اللي بغيت انا ندير كما كتشوفوا معايا. صافي. وغادي نبدا نزير وندير له هذا الديكور هذا كما كتشوفوا معايا. بالنسبه لا ديكوراسيون ديال هاد الكاطو ديالنا ولا هاد الباتيسري لي كروكي، غادي نحتاجوا لي بولات ديال الشكلاط كما كتشوفوا معايا. هادو يسون الداخل ديالهم فيه دي سوريز، فيه المهم حب الملوك الداخل سيشي. غادي نحتاجوا لهذا الفيرميسيل ديال الشكلاط كما كتشوفوا معايا. نتوما هادشي اللي اختاريت وهذا هو اللي قلت لكم عليه رائع. شوفوا جاي كولور ارجونتي. هانتوما غادي تشوفوا كي غادي ندير له، غير غادي نديرو سبراي هكا غادي تولي هاد الكريمه حتى هي ارجونتي، يجي واعر واعر واعر. المهم غادي نبداو دابا الديكوراسيون ديال هاد الكاطو ديالنا اللي جاي ما بين الشوكولا والعادي. هانتوما غتشوفوا معايا. وهانتوما ها الكاطو ديالنا وجد كما كتشوفوا معايا. غادي نقطعو قدامكم. فوالا هانتوما. وغادي نقطع الجهه الاخرى باش تشوفوا المنظر اللي عاطي من الداخل. نتمنى انه يعجبكم ويروق لكم ان شاء الله. غادي نجبدو، واخا درت طرف كبير بالحق ماشي مشكل، غير باش تشوفوا كي داير من الداخل. مهم تقطع بالحق ماشي مشكل. هانتوما كما كتشوفوا معايا. وها هو الكيك ديالنا من الداخل.
وراه واحد لو بو نورمالمون خاصو يجي مربع كما كتشوفوا معايا، راه لداخل لو بو. وهانتوما كما كتشوفوا ها الكيك ديالي كما قلت لكم بحال الضامه. هانتوما جاي فيه الكيك بيض وجاي الكيك والشوكولا كما كتشوفوا، بيض شوكولا بيض شوكولا، كيجي رائع. شوفوا من هنايا عاوتاني كيجي غزال، وخاصكم تجربوه ان شاء الله. لجميع المناسبات ديروه، العيد ميلاد ولا خطوبه ولا شي حاجه، كيجي واعر وكيحمر الوجه. هانتوما كما كتشوفوا معايا، هانتوما من الداخل شوفوا من الداخل كيجي مبني بحال الضامه، واعر غزال وبصحتكم وراحتكم، ونتمنى انكم تجربوه ان شاء الله.